السلام عليكم. كما يقولوا صباح الخير عليكم، كي صبحتوا ملاح. اليوم ان شاء الله نديرو غاتو ساك بلا كريم او بور، فيه شويه ديكور شباب شوكولا، فيه كلش. شوفوا واش عندي هنا. درت قباله هنا عندي 150 غرام تاع زبده و 100 غرام تاع سكر ناعم. 150 غرام زبده و 100 غرام تاع سكر ناعم. ندير لهم غرفه تاع لافاني. شوفوا عندي وحده هنا صفر وواحد واحد نورمال بيضاس، وحده بيضه وحده صفر تاع البيضه، صافي زوج بصح ان جون دوف ماشي. شوفوا دوك نخلطوا هادو قبل، طلعوهم شويه في بالفوي شويه. انا هذه الزبده راهي غامولي. بسم الله بشويه باسكو راكم عارفين سكر كلاص. شوف يولي يطشطش. اخ شغل انا اون ديريكت. والله المهم نواسيهم بعد. خلينا من الفوي. بسم الله يدنا هي كلش. الله العظيم. بسم الله. ندير هذاك صفر بيضة حبابير نخدمهم نكرم. تكونوا الزبدة جبدتوها من قبل، سورتو لا بال تواسيكم بيفي دخلوها في كوزينة. هاي ولينا الفوي دوكا كي وسيتهم خلاص. باكم هذه لا غسيت، هذا ماشي لا غسيت، هذا الكاطو. جات وحده خدمت عندي وراتولي قالت لي شباب بزاف شراتو. قالت لي شوفي كيفاش وراتولي في التليفون. قالت لي شوفي شباب جاي انا عجبني. قالت لي البنه واش نقول لك. قلت لها مالو لا غير نديرو هذه ماشي غسيل تاعي. المهم انا شفتو قالت لي عند واحد من الباتيسري شريتو. قالت لي يهبل. هكا كما يقولوا صالحه وصلاح. ووحده جارتي هي مزوجه بزاف قالت لي ديري لا كريم او بور تاع غاتو ساك. هاهي قلت لها خلاص الصلاحيه تاعك تفوي. هالي السلام عليكم. نسيت الفارينه راكم تشوفوا كيفاش. هنا 250 غرام فارينه وعندي هنا مغرفه تاع هكا. دوك كي بسيناهم هكا نديرو لا فارين تاعنا. ندير مغرفه صغيره تاع باسكو اللي حبيتو مقرمش ومنحش حبيتو يطلع لي بزاف صغيره تاع لا لوفور ماشي بزاف. الباكي هذاك نحي مغرفه صغيره. وعندنا شويه كاكاو. مانيش حبيتو يجي كحل، مش حبيتو يجي كحل، حبيتو يجي. المهم انا كي شتو لا كولور تاعو ماشي فريمون كيما حنا نقولوا. ديجا هذا الكاكاو ماهوش كحل، انا ماشيش هذاك الكاكاو الكحل بزاف. يجيك شغل شوكولا، تبان لك شوكولا اولي هذاك شباب. نبداو نديرو في الفرينه تاعنا.
نكمل كامل هذيك 250 غرام. السلام عليكم. شوفوا دوك واش ندير لها. عبيكم تقعد لكم شغل ماشي تولي لكم تبقاو تكثروا فاني 250 سي بون توسوها بلا سباتون بعد غير ابان بيدكم. دوكا نديروها في فريجيدير، لازم تريح، لازم انها تريح باش يجيكم شباب الصابلي. شوفوا ما درناني نشالا فوالا. جات شوفوا ماي جايك شغل كريم، جاتهم كريم العجين. كنغلقها مليح من بعد نجبدها نديرها في الفريجيدير واحد ربع ساعة حتى نص ساعة. هكا وخلوها. شوفوا بيد ما يتبرد نديرو لا كريم او بور. هذه لا كريم او بور راح نديرها لكم ماشي تاع ولاد الدجاج، هذيك عباك هذوك هذيك فيها استوس بزاف بصح ديريها كيما حنا نقولوا بوغ باتيسري. بصح كاطو ساك ديريه يقعد لك الكاطو ساك، يقعد كيما حنا نقولوا يطول. انا نخاف البيض مالكي يطيب صح، يطيب لك بصح ما نكذبش عليكم تخافي واحد كيما حنا نقولوا يفيتي هذا الحاجات. المهم نديرو عندي هنا على بالكم زوج مغارف. عندي شغل هنا 110 غرام تاع زبده ثاني. شوفوا غامولي راهي غامولي. واش ندير لها حتى كنضربها. شوفوا عندي لا غوم دو سيترون، هي قالت لي دايرين لها كولورون جون، داير لها لا غوم تاع البنان. انا ما نحبش الكولورون، نخافو، نحبش نكثر هذا الشوفات. المهم شوفوا عندي هنا 100 غرام تاع سكر كلاص. واش ندير نضرب هذه قبل. شوفوا ديجا دايبه. شوفوا ديجا راهي اون كريم. الفوية الكتريك تطلع تو سي كوم بي فيه. انا نقعد هكا نوسي فيها حتى تطلع لي شويه. السلام عليكم. دوك كي وسيتها شويه ندير لها مغرفه تاع زيت. زيت كيما حنا نقولوا تعاونك باش تزيد تطلع، تعطيها لا بغيونس، تعاونها تقشي مايونيز. نديرها شويه تاع حليب ثاني، ماشي بزاف، مغرفه تاع حليب. قلتلكم اللي عندها الفويه دير بالفويه الكتريك. دوك واش نديرو هذاك نديرو بشويه. انا عندي 100 غرام سكر، حبهاش تجي حلوه بزاف باسكو على بالكم ديجا كلش حلو. نزيدو الشوكولا، نزيدو هكا نضربو غير بشويه. اسكت الزابش دوك نطو صباح الخير. الله حتى قالت لي مزعج. صافي ما يخلونيش نسمع. انا والله ما ننتبه له. على بالكم كي كنا نهضر ما نبرونشيش كيما يقول. بصح غير يعيشوني استكتم. هكا ضربو
السلام عليكم. شوفوا ما كي تكونوا ديروا في لي سابلي لازم يكون عندكم العين تسيل لا سخون يا بابا، لازم منا وراكي تنيتوايي منا. شوفوا انا زدت لها داك شويه حليب صافي، درت فنجان ماشي معمر هكا كيما حنا نقولوا فنيجل هكا صغير، ديروا هكا. كل ما تشوفي هاك شغل قعدت لك ناشفه زيد لها داك شويه تاع الحليب. عندي هذا لاغون دو سيترون باش تجيني فيه ريحه السيترون، ما تكثروش غير شويه. شوف باش حتى تولي قارصه هكا. نديرها في الفريجيدير ونخليها. نديرها في البول هكا ونغطيها في فيلم ترونسبارون ونخليها. كي نبدا نديكوري نجبدها. يا شوفوا هي شاده روحها لاباس ماهيش جاريه. صعبه الحلاوه. حبيتو زيدوا السكر، جات نورمال ماهيش حلوه هذيك الحلاوه تاع جا فيها بنة السيترون. باسكو على بالكم ديجا الكاطو حلو، تزيدي له هذيك وتزيدي له الشوكولا والناباج من الفوق صافي. اللي تحب تزيد السكر تزيد كميه صغيره، واحد 2 مغارف هكاك السكر. داكوغ. السلام عليكم. انا صاحب الدار ذاقوها قال لك تي تحبي مسوس وتحبي حاجه ماشي حلوه ديريها لنا حلوه. شوفوا نزيد لها 1 كويير هكا باش ما نغلطكمش في الاخر. نسيها قدامكم. قالك ما جاتناش حلوه، هيا قولوا لي. انتم كي راكم تشرطوا روحوا عاونوني في كوزينه. راهم يحبوا ياكلوا برك هكا. نعاودو نخلطوها بيفي، تخلطوها معليش نورمال حتى تعاود كامل تتجانس كيما كانت. صافي هكاك ديروا واحد 110 غرام ولا 120 غرام. المهم ذوقوا. هذه كيما حنا نقولوا تولي ليكم التومه، تولي الاختيار ليكم. نتوما راكم تواسوا فيها وميم طون راكي تذوقي فيها. ما تكثريش حتى تولي خلاص. ما نحبش نواسي حاجه ومن بعد ندير حاجه موراكم، ما نديرهاش. لازم نعلمكم. دوك صافي حلوه. نغلفوها دوك نخلوهم حتى يبردو. نغسلو هذا المعانات التدروان اللي درتو ومن بعد نولو. السلام عليكم. حلال اي نجبد. انا ريحت شو درت بابي كويسون نستعملو بو فارينه. انا شعلت الفور 180. شوف علاش تهم بعد سقطين. بسم الله. نعاود نغلفها. هي ما بدات السنيوات. شوفوا كي ديروا الكاطو دايما كيما حنا نقولوا ما تخليش الدوزان اللي ديري بيه عاودي يخبيه في بلاصتو. السكر هذه فارينه كل حاجه تعاود تولي لبلاصتها باش ما تهيقليش. كذا خليتي تولي تضرب تقلب خلاص تكرهي الكاطو تكرهي كلش. انا في لي كاطو تراديسيونيل نكذب عليكم نولي العجين عندها فيلم ما نديرهاش فيلم ترونسبارون. نوزنها نديرها دي بتيت بول
نديرها في سنيوه، نغلفها بفيلم ترونسبارون، نحطها العقده تاع اللوز كذلك نوزنهم، نديرهم دي بول ولا هكا دي بودا ثاني في سنيوه، وندير لهم ثاني فيلم ترونسبارون، ونقي كامل دنيتي وجد سنيواتي، الكوزينه مفروزه، البوطاجي مفروز، ماشي منا والعجينه منا والليان منا. تكسر راسك كي تخدمي كونفورطابل، تولي تحسي بروحك بيان، كل حاجه مرتبه، ما تكرهيش هذيك الخدمه، تقولي شوفي الكوزينه كيف ولات. وي شوفوا نلصق لي شويه، شوفوا بالترونسبارون بالبابي كويسون لصقت لي شويه، نشوفها شويه فرحمه. شوفوا انا لصقت لي شويه باش ما نخدعكمش، بعد نوريها لكم ونقول لكم فوالا تقولوا لي امي هذه لصقت، انا لصقت لي باسكو على بالكم هذه شغل تجي خفيفه بزاف، درت لها الفارينه تحلوها غير بشويه مال كيما حنا نقولوا حنحنوا عليها باش ما تلصق لكمش، ما نرقوهاش تولي رققتها بزاف في الحقيقه. انا نقول لكم باش ما تقولوش خدمت نعاود نهدي، انا كيما حنا نقولوا اللي تصرالي كيما حنا نقولوا ديكا نقول لكم عليه. شوفوا هكا جاو صغيورين بصح غادي ينتفخوا، جيتو شابين ماشي تجي الحبه فيها ينهشوها وبعد يحطوها. شوفوا كي درت الفرينه شويه صعبه، انا غير البوشون كنقول لكم تاعش ما وصلتش فاش ندير لي زومبورط بياس كامل كامل كبار. شوفوا هذا تاع الباطا كانت فرغت لي تاع لي كوردون، خبيتها بديت موت وبطيح التوزان عندي. هذه السمانه عندي عرايش، نوريكم الديكور، واحد الياسمينه شابه ورده فيها شويه، نعطيكم دي زيدي هكا باش متبقاوش. انا نكذبش عليكم هي تخدم بهذيك البونجا بصح انا ما شريتهاش، حتى هي تشري دوزان كارطو كراف. شوفي دوزان بعد كي تقولي له السومه يقول لك شوفي شحال تسوى. يما والله غادي فين شي دوزان كاع نجيبهم بالتخبيه، يقول لي هذا تعرفي تصرفي غير ماي هوبيز كما يقولوا خاطري الهوية تاع الهواية. واحد كي يخدم خدمة يحبها، شوفي الا كرهتيها تنجحيش فيها، بصح كي تحبيها دي فوا صح نكرهو من الشغل، نكرهو ماشي كل وقت نتي جابده الدنيا هذيك، دي فوا تجيك ترشقلك تتجبدي تقولي اليوم نستيكي الحاله، دي فوا تكوني عيانه سنه مع الله غالب. لا مكتروش الفرينه بزاف باش ما تلصق لكمش. ماشي شوفوا هكا حتى نكمل الكميه باسكو ما تنساوش هادو نلصقوهم، سي بوغ سا راني نرقق فيهم. هيا خرجي هذه خشنتها شويه.
شوفوا دوك ندخلوهم ينشفوا لكم شويه تاع الكاطو ساك باين كي تشوفوه طاب. ديروه في الوسط تاع 180 ومن بعد نوري. السلام عليكم. شوفوا هادو طيبتهم، هادو مازالوا سخونين. هادو نقولكم شحال يقطع لكم الحبه، مازالت لي سنيوه طيب. كل واحد ها نطابو شي حتى ينحرقوا لكم. وكلشي نديرو نلصقو قبل. انا راني درت او بان ماري. شوفوا الشوكولا درت شويه ما كثرش وشوكولا ذوب. انا ندير هذه هكا. وهذيك كيما حنا نقولوا هذاك الكاناش هذاك فيه خدمه. هذيك بلا كريم فريش ولازم شوكولا نوار تاع لي طابلات. هذيك تجيكم غاليه. هي صح شابه وبنينه بصح خدمتها شويه. كي ندير لا كريم او بيغ ماشي ندير نمسحها كيما حنا نقولوا ندير خبز بالزبده، لا كيما حنا نقولوا تجيني نحبها تجيني خشينه. اسكت هذا لو يتعلم. شوف هكا ولصقها وما تبزقوش بزاف، غير هكا حطوها داكوغ. هادو نديروهم بيد ما الشوكولا يذوب. فيه خدمه كاطو ساكت بربي، فيه خدمه اكثر ما تراديسيونيل. مش عرفت كنولفت انا تراديسيونيل. انا هذاك عطيهولي وما يجيني نورمال. بصح هذا بزاف يحبوا كاطو ساكت نخدم لهم ونعجز عليه. نحب واش متشارك واش من مقروط واش ماء. بعدا يريد تقول لي الكفتة هاسه نشي اللوز وداير رجليه في السما. طلع كي الفليشه. بكري كنا اللوز يعصر يتباع واش تحبوا كل الشغله. الناس على ما يشد لي كاطو دوكا مامشي يديروا على بالكم، مامشي يديروا بزاف. لا بليبار فيهم يديروا حشا حاجه مع لاتاي وخلاص. بزاف يستقى منهم. وانتي كتنقصي تقولي لها جيبي لي دوزان، جيبي لي بصح واش بيكم دوزان الكاطو يستقام. صايبي طلعت لك دوك اللي يديروا بالكاوكاو كاين اللي ما يحبوش الكاوكاو. شوفوا حنا الشوكولا يذوب. باش نديرو نحمصو شويه كاوكاو ايفيلي. كاوكاو 5000 يغرقك. كاوكاو ايفيلي ولا 5000. نحمصو شويه كاوكاو. شوفوا ديروا كي تلصقوهم ديركم واحد. انا باسكو درتهم اون بورت بياس صغير ديركم اون ترونتين. شوفوا الشوكولا كي يذوب. درت لها والو. تحبوا تزيدوا لها شويه زيت زيدوا لها. انا ما زدت لها والو. هكا خليها في غمار. زيد لها شويه. هذا نحمصوه. راني عليكم راني جاي. بسم الله. هذا خلوه يتحمص. نفتو هذه. شوفوا فيها هي ما سخونه بصح يكون برد الكاطو. اتونسيون غتصوح في النص. شوفوا هاك هاك
يا ستار زغت. شتو الناس قاعد تحب الشوكولا. يا حين راح نقلب هذاك الكاوكاو. ما يتحمص يجيكم بزاف شباب. هايل هايل هايل. بون نكملو هكا. شوفوا دوكا هكا نخلوهم ينشفوا شويه ماشي بزاف. انا هذا راني حمصته يجي بنين محمص. خلوه يبرد ونزيدو نكملو هذا الديكوراسيون. شوفوا السلام عليكم. انا درت هذه تاع ناباج درتها شويه في الميكرووند ولا تسخنيها في الفرن شويه باش نربحوا الوقت. عندي هاو اللوز بولوز راني نهدرف باللوز كاوكاو ايفيلي. شوفوا هما مازالو ما نشفوش شويه هي تنشف بيه فيه. عندي بالبانسو ندير هكا. نتوما حبيتوهم تخلوهم حتى ينشفوا خلوهم. باسكو ناباج يخليه يلصق. حنغطس فيه. مرشين له شويه ماشي بزاف ويتباع بالغلا والكوا. ديريه في دارك والله العظيم. شوفوا اللي تحب كيما حنا نقولوا تخدم خدمي الحوانت وحي سقسيه ولا باتيسري خدمي له حلوه الطابع لي صابلي. انا هذا اللي ندير له المعارك يجيبوا له بزاف نساء خدموا على روحهم مساكن. ها سي نورمال. شي غلا واللي عنده وليدات واللي لا غالب حنا نخدموا غير هكاك وما تقديش تقولي بلا خدمه. انا نحب الخدمه ماشي شاطره خرجت برا. شوفوا مازالت ما نشفت شويه. خلوها هكا في الكرياج حتى تنشف لكم. هي تنشف بس صابون جيتو تكون حلوه الطابع تمشي بس لازم تكون شابه. نمشي نشكر في روحي. نهار نديرها يعيط لي يقول لي راهم يدومونديو غير عليها من بعد نعاودها لكم. هذه نديرها شويه جاريه تحب الطابع تجي الحبه الله يبارك ويجي خفيف خفيف. اللي يحبوه يخدموا. انا نكمل هذه الكميه. السلام عليكم. شوفوا بعد ما كملناهم نديرهم في ديك ينشفوا وينشف بيه فيه. وحاجه تديها كي توحي ضيفه وتديها صافي ماشي شرط غير كان اللوز ولا غير كانت هذيك حاجه تاع هذه ديريها صافي بليزير يشربوا بها قهوه ولا ولا مع اتي ولا مع الجو ولا. المهم ان شاء الله يكون عجبكم. بصح لازم نذوقو لازم نحلو حبه هكا يا مشبح من برا وشحالك من الداخل. لا ولا لا شوفوا بسم الله. ما ينقسم وحده. لا كريم او بور الشوكولا نذوق بسم الله. هو مقرمش عباكم ولا كريم او بور بنت الكاوكاو والشوكولا. واش نقول لكم
حاجة روعة. ديروه، هذا ماشي فيه لوز ولا، هذا ساهل. شوية شيكولا تاع موكا، شوية زبدة. نتوما 5000 كاوكاو تحمصوه نتوما درتو هكا. ان شاء الله يعجبكم وجربوه. المرة الجاية السفنج، كان يكفيني الوقت ندير لهم السفنج. ومولاتي كفتة زيدي الصبرين هكا. هايا، بقاو على خير، تهلاو في روحكم.